ملفات وعدة مواضيع، رغم أنه منظر نحب نحكي أخبار الوطنية، ما عالميا زاد شيء يغلي ما قاعد يطيب. البارح الجابون ولا عندها رئيس جديد أدى اليمين الدستورية، السيد اللي عمل انقلاب ولا رئيس، ووعد الشعب الجابوني بفترة من الرفاه والديمقراطية هو شوف بالنسبة للرفاه، شوف راهو باش ناخذ بطريقة عقلانية والله تقييم موضوعي، راهو في تونس مهما كانت المآخذ على مختلف الفترات والأنظمة الحمد لله، لا ديما نقولوا راهو حققنا. علاش؟ خاطر ما عندناش إمكانات، ما عندناش البترول اللي عند الجابون، ما عندناش لي ريشاس مينيير، ما عندناش الذهب، ما عندناش اليورانيوم. هذه بلدان غنية وفقيرة، فقيرة باش بقياداتها السياسية. تونس لا، مهما اختلفنا والمآخذ وكذا ما نوصلوش. ليبيا بار اكزومبل، ليبيا تقيم الفترة نتاع معمر القذافي، تقول منتها توا منتها بكل موضوعية، تقول منتها فريمون ما عملش حاجة كبيرة. كان في إمكانه باش تولي جنة ليبيا، كان في إمكانه باش تولي فيها بحث علمي، فيها بجامعات، هذا كل منتها نابا يوليو. ما عمل عدة إنجازات، عمل حاجات برك النهر الصناعي وسيتي بور لا بروباغاند ايديولوجيك، عمل حاجة باهية. أما توا يشربوا منه، كان ما فماش النهر الصناعي. أي ونحن مازلنا ما عملناش الاكسبلواتاسيون تاع لوسيان هذاك اللي تحت الصحراء. أما بصفة عامة نحن ما كانتش عندنا، نحن دولة فقيرة في الموارد الطبيعية. اللي تحقق في تونس بصفة عامة، قلت مانيش باش ندخل بمنطق الايديولوجي نتاع الناس اللي عندها مشكل نفسي نتاع اضرب قبل الصحراء، لا اون با لي مويان اليوم وغدوه بعد غدوه. نحن عندنا راس مال بشري، اما تحكي على الجابون انت وفاء يزون لي مويان. اذا فما قياده بالفعل تحب تقدم، في الاثناء مات اللي مات وتهجر اللي تهجر واغتصبوا اللي اغتصبوا وفكوا ممتلكات اللي يفكوا، يعني الحصيله كارثيه وماشيه باش تزيد ترتفع. وبالنسبه للنيجر نفس الشيء، بالنسبه للسودان اللي حاصل في السودان مأساة بأتم معنى الكلمه. وفيه نقل تو اتفاقا، وفيه نقل لجبهه المواجهه من روسيا واوكرانيا الى افريقيا. تعرف افريقيا معناتها لا كونفواتيز دي سوبر بويسانس، القوى العظمى تسعى الى افريقيا كمصدر للطاقه، كمصدر للموارد الطبيعيه المنجميه، كسوق ايضا سوق. دونك سي ان انجو دو تاي و سا فا ديبارتاجي انتر لي بويسانس. يعني نحن يلزمنا في هذا الكل نكونوا عقلانيين ونقصوا برشا من المعارك اللي ما تجيب حد شيء. عندنا برشا معارك زايده. ربي يقدر الخير. نحكيو تسويت على طقس اليوم. طقس اليوم اليوم تنخفض درجات الحرارة القصوى بين 28 و 32 بالمناطق الساحلية الشرقية، وبالمرتفعات وبين 33 و 38 درجة ببقية الجهات. السحب تكون قليلة بأغلب الجهات. الريح من القطاع الشمالي قوية نسبيا من 30 إلى 50 كم في الساعة قرب السواحل الشرقية وبالجنوب، وضعيفة فمعتدلة من 15 إلى 30 كم في الساعة ببقية الجهات. البحر يكون مضطرب فشديد الاضطراب بالسواحل الشرقية ومضطرب ببقية السواحل. اليوم الصباح الناس اللي قامت بكري لاحظت انه فما غيوم وفما نسمة، الحقيقة طقس باهي، فما نسمة تنشط الصباح. يبقى انه الناس اللي ناوية انها تبحر فما ننصحكمش، والحذر واجب على كل حال، لأنه البحر اليوم مضطرب فشديد الاضطراب. سيسوا رواحكم وردوا بالكم على رواحكم، وإن شاء الله طريق السلامة للجميع. كان هذا طقس اليوم. طقس اليوم. طقس اليوم. منذر ننتظروا انه شهر سبتمبر يكون، انت توقعت انه درجة الحرارة باش تكون مرتفعة، ولكن ما نعرفوش حتى نشوفوا شنو يصير، لانه سبتمبر ديما يكون متقلب. لا بيرتورباسيون بوسيبل ما تصير، اما انا متوقع. علاش متوقع؟ لانه معروف في الخريف نحن ديما بتعرفوا في الثقافه التونسيه، الثقافه الشعبيه، يقول لك الرمان والسفرجل، فهمت؟ نديري الطقس معدل على هذا، على الرمان والسفرجل. مي بصفه عامه اخيب سخانه في الخريف. علاش؟ رزينه لانه فيها برشا رطوبه،
دونك مزعجه الحقيقه، يفو لو دير يفو لو ريكونيتر، معناتها فو ريكونيتر ان احنا حتى العوده المدرسيه فما نقاش توا وفاء انه فما ناس يقولوا نرجعوا كيف ما كنا في الستينات، كانت العوده في اكتوبر دونك ويقعد جوان كامل هذاك يقراوه الناس. مي بون توا اون براتيك حتى جوان سخون الحقيقه سخون جوستومون بالنسبه للصغيرات داخل الجمهوريه خاصه، هذاك لازم نفكروا فيهم معناتها. واذا كان النقل المدرسي باش يتوفر، انا يظهر لي والله ممكن العمليه اذا كان نعملوا ديكالاج ما بين الفكره وفاء انه نعملوا ديكالاج في الدخول بالنسبه للمدارس والمدارس خاصه المدارس انه صغيرات، يعني مدرسه معناتها سبيسيال بوس سبيسيال يهز التلامذه 8 فما مدرسه تدخل 8 والاخرى 8 وربع الاخرى 8 ونص. يظهر لي سي ان ديكالاج بوسيبل اذا كان باش نراهن على النقل المدرسي. بون هذه تصورات، راهو تصورات وبرشا افكار الحقيقه مطروحه للدراسه. واضح. شكرا ليك منظر. مازلنا مواصلين معاكم، نمشيو مباشره لفقرتنا المواليه برجك ايش يقول لكم، بعد خليكم مع صوت كاظم الساهر القيصر هذا اللون. برجك ايش يقول لك؟ صباح النور، صباح السرور، صباح الأخبار الباهية. الحمل ربما يجاوب معاك الشريك اليوم ويبدي بعض التفهم والمرونة، هذه هي فرصتك باش تعديله أي خبر تحب تقوله له. ثور علاقاتك الاجتماعية جديدة ربما تجيب لك في ثنيتها شريك جديد في حياتك، ما تتسرعش، خذ وقتك وتعرف عليه بشكل باهي. الجوزاء حاول بين الحين والحين انك انت تغير الروتين متاع حياتك اليوميه، اعمل انشطه جديده، اخرج رحلات وتلاقى مع الاصحاب. السرطان لو كانت تغير طريقه تفكيرك الحاده وتكتسب بعض المرونه، ربما تتحسن علاقتك بشريك حياتك وربما تلقى روحك مرتاح مع زملائك في الخدمه. الاسد يحاولوا بعض الحاقدين والحاسدين تغيير افكارك ومبادئك للخايب مش للباهي. توخى الحذر يا اسد ورد بالك تتبعهم وشد في رايك. العذراء تحتاج الكونجي في أقرب فرصة، لازمك تخرج تمارس بعض النشاطات الفكرية والثقافية، ولازمك زيادة تعاون مخك إنه هو يرتاح. ميزان يا ميزان، اليوم يوم مميز للمشاركة في مشاريع جديدة وللاهتمام بروحك في مجالات مختلفة. هذا هو نهارك يا ميزان، حاول تستغله كما يلزم. العقرب، القيم والمبادئ اللي تمسكت بها من اللي انت صغير مش باش تنفعك برشا اليوم، حاول تخرج من اللي انت فيه وتتعرف على أصدقاء جدد. القوس، اهتم بصحتك اليوم وما تعبش روحك، برشا حاجات يستنيو فيك وبرشا مشاريع جديدة في انتظارك. الجدي، قاعد تضيع في وقتك في الاهتمام بأمور تافهة برشا وقاعد تنجز في مهامك الأساسية في اللحظات الأخرانية، والشيء هذا كله مش باش ينفعك. الدلو، كانك امرأة اليوم باش تلتقي بالشخص المناسب، وكانك راجل هذه هي اللي باش تلقاها اليوم يا دلو. هذا هو نهاركم، استغلوه مليح. ونختم بالحوت ونقول له تنجم اليوم انك تأدي العمل متاعك بشكل افضل حتى لو كان صعيب. عندي نصيحة باش ننصحها لك وبيناتنا يا حوت، ماذا بيك تروح تنظم دارك على خاطر من المتوقع فما زيارة باش تجيك اليوم من مجموعة من الاصحاب. هذا برجكم شنو قال لكم اليوم، صحرو تعطيكم برشا بوسات وتقول لكم لازم تستنوني في برجك ايش يقول لك في موعدها الجديد.